صباحك بطيخ. النهارده الفيديو هيكون مختلف شويه لان هيكون عندنا 3 قصص مش قصه واحده، وكل القصص دي هتكون عن اسطوره النداهه. فقبل ما نبتدي، لو انت جديد هنا واول مره تشوفني ما تنساش تشترك في القناه علشان نوصل 10000 مشترك، وبالمره كده حط لايك للفيديو، ويعني انت تبقى ذوق قوي لو بعت الفيديو ده لاصحابك اللي بيحبوا قصص الرعب. وانصحك دلوقتي انك تطفي نور الاوضه وتلبس الهاند فري وتعلي الصوت على الاخر. أول قصة معانا هتكون لشخص اسمه إدريس. إدريس عنده 40 سنة، متجوز من 9 سنين وعنده بنت واحدة. أحداث القصة بتدور في قرية ريفية في مصر، وإدريس كان بالظبط ساكن جنب بحيرة صغيرة في القرية. إدريس كان متعود إنه يقعد على ضفة البحيرة دي بالليل، لأن إدريس كان بيحب الهدوء ومنظر المية الجميل. علشان ما أطولش عليكم، إدريس كان في يوم من الأيام قاعد على ضفة البحيرة زي كل يوم، بس المرة دي شاف من بعيد بنت كانت لابسة أبيض، ولما حاول إدريس يبص على وشها لقاها بنت في منتهى الجمال، وشها ابيض وعينيها زرقاء وحاجه زي القمر. ادريس ما شافش في حياته اي حد في جمالها، لدرجه انه فضل سرحان فيها لاكتر من ربع ساعه، وكل الوقت ده وهو مش حاسس بنفسه. ومره واحده لقى بنته الصغيره بتنادي عليه علشان يجي يتعشى، وطبعا لما بص لبنته كان بيقول في نفسه انه ده مش وقت خالص. ولما ادريس رجع يبص على البنت الجميله تاني لقاها اختفت، وبعدها اخد بنته ورجع البيت. ولما رجع للبيت قال لمراته على البنت اللي شافها على البحيره وقال لها على مواصفاتها، بس الغريب ان مراته قالت له ان مفيش اي واحده في القريه بالمواصفات دي، وزي ما معروف طبعا في القرى الريفيه بيكون سكان القريه كلهم عارفين بعض. فمراته قالت له يمكن عشان انت مرهق شويه فتخيلت انك شفت بنت قدامك، لكن ده ما كانش حقيقه، وده كان بسبب الغيره اللي حست بيها مراته تجاه البنت. ده على ما اعتقد. اقتنع ادريس بكلام مراته ودخل عشان ينام، وفضل ادريس طول الليل مش عارف يوقف تفكير في البنت اللي شافها، وبدات البنت تجيله في الاحلام بشكل مستمر. وساعتها بدا محمد انه يسال عليها اهل القريه عشان يعرف هي مين، لكن كل الناس كانت بتقول له ان مفيش حد ساكن عندنا هنا بالمواصفات دي. وزي كل يوم ادريس كان قاعد على ضفه البحيره وكان بيفكر في نفس البنت، ومره واحده وهو قاعد لقاها ظهرت قدامه مره تانية، بس المره دي البنت ما كملتش 10 ثواني واختفت على طول. تفكير ادريس ما بقاش غير في البنت دي وجمالها. كان كل يوم بيستنى الشمس تغيب علشان يروح بسرعه على البحيره ويدور عليها. ادريس كان عنده فضول شديد انه يتعرف على البنت دي ويعرف قصتها، وهي ليه كل يوم بتظهر قدامه فجاه وبتختفي، لحد ما ادريس كان قرب يتجنن من كتر ما هو بيدور عليها في كل مكان. وفي يوم من الايام كان ادريس نايم في البيت، ومره واحده سمع صوت خفيف بينادي عليه. صحي ادريس وكان فاكر ان مصدر الصوت ده كان في احلامه، لكن ده ما كانش صحيح لان الصوت استمر حتى بعد ما صحي. ادريس خرج من البيت بسرعه علشان يدور على مصدر الصوت، لحد ما وصل عند البحيره وشاف قدامه البنت اللي كان بيدور عليها، لكن البنت كانت بتغرق في الميه. ادريس جري بسرعه ونط في البحيره علشان ينقذها من الغرق، وبرغم ان ادريس كان بيعرف يعوم كويس الا انه لقى نفسه بيغطس تحت الميه. وتاني يوم الصبح اهل القريه لقوا جثه ادريس طافيه فوق سطح البحيره. الناس كلهم كانوا في دهشه شديده جدا لانهم كانوا عارفين ان ادريس بيعرف يعوم كويس جدا، والبحيره ما كانتش غويطه اصلا انها تغرق بني ادم، فهو غرق فيها ازاي؟ القصة التانية حصلت لمدرس جغرافيا كان اسمه الأستاذ يونس. الأستاذ يونس كان متعود إنه كل يوم جمعة بيروح البيت لأخت مراته علشان يديها درس خصوصي، واللي بالمناسبة كان اسمها جانا وكانت في تانية إعدادي. وكان لما بيروح هناك كان بياخد معاه مدام نهى مراته علشان تقعد مع مامتها لحد ما يخلص الدرس، يعني وهيتغير جو شوية. أهل مراته كانوا ساكنين في قرية فقيرة كان بيقطع فيها النور دايما، فعشان كده ساعات كان بيتأخر هناك شوية. وفي يوم من الأيام وهو راجع من هناك بعد ما خلص الدرس مع أخت مدام نهى، ساعتها كانوا معديين بالعربيه جنب ترعه من الترع. في الوقت ده استاذ يونس سمع صوت واحده ست كانت بتنادي عليه وتطلب المساعده. وقف العربيه ونزل بسرعه، لقى قدامه بنت جميله قوي بتغرق في الميه. ساعتها الاستاذ يونس جري بسرعه على الترعه علشان ينقذ البنت، وقبل ما ينط في الميه فاق من سرحانه على صوت صريخ مراته وهي بتصرخ من العربيه، وكانت بتصرخ بعلو صوتها وكانت بتقول له يونس هو انت ايه اللي بتعمله ده؟ هو انت عايز تنتحر؟ قال لها انتحر ايه؟ انا كنت نازل انقذ البنت اللي بتغرق اهي قدامنا. قالت له بنت مين؟ الترعه فاضيه اهي قدامك وما فيهاش اي حد. وفعلا بيبص يونس على الترعه لقى البنت اللي لسه شايفها من شويه اختفت. ومره واحده سمع صوت البنت في ودنه وهي بتقول له هي عرفت تنقذك المره دي؟
لكن مش هتعرف المره الجايه. الاستاذ يونس افتكر انه بيتخيل وان ده مش حقيقه، وفضل انه ما يجيبش اي سيره لمراته، وقال لها انه تهيأ له بس انه شاف حد بيغرق وكان نازل يساعده، ورجع تاني للعربيه وروحوا البيت. وفي الاسبوع اللي بعده مدام نهى مرات استاذ يونس تعبت وما قدرتش تروح معاه عند بيت اهلها. قال لها خلاص احنا نلغي الحصه المره دي وعوضها لها الاسبوع اللي جاي لحد ما انت تخف. قالت له لا ما ينفعش تاجل، روح انت المره دي لوحدك وادي الدرس لجانا علشان انت عارف ان امتحاناتها قربت، وانا هاخد مسكن وهبقى كويسه. وبالفعل استاذ يونس ركب عربيته وراح البيت لاهل مراته علشان يدي جانا الدرس. وبعد ما خلص معاها وكان في الطريق للبيت، لما وصل عند نفس الترعه اللي عدى جنبها المره اللي فاتت، سمع نفس الصوت بينده له تاني وبيطلب المساعده. نزل من العربيه وشاف قدامه نفس البنت الجميله بتغرق وبتقول له الحقني. بدون تردد استاذ يونس نط في الميه علشان يلحقها، ومره واحده لقى البنت بتشده لتحت لحد ما نفسه اتقطع ومات. القصة الثالثة والأخيرة حصلت لشاب اسمه محمد عنده 21 سنة. محمد كان عايش مع أهله في قرية ريفية في محافظة بني سويف. في الوقت ده انتشر كلام كتير جدا في البلد عن النداهة وإنها بنت جميلة بتموت الرجالة، بس محمد ما كانش مصدق الكلام ده وكان على طول بيقول عليه إنه خرافات. وبرغم إنه فعلا في الوقت ده كان أهل البلد بيصحوا الصبح يلاقوا جثث رجالة طايفة على وش المية، وكان كل الجثث دي في ترعة واحدة بس كانوا مسميينها ترعة النداهة. بس محمد ما كانش بيصدق الكلام ده وكان بيقول ان دول ناس عاديه جدا بيغرقوا في الميه، وده بسبب مكنه الغطس اللي كانت موجوده في نفس الترعه. وفي يوم من الايام عمده البلد حذر كل الناس انه محدش يقرب ناحيه الترعه دي لحد ما يجيبوا لها شيخ يقرا عليها. لكن جنون محمد خلاه انه في نفس اليوم يقرر انه يثبت للبلد كلها ان كل دي خرافات وان مفيش حاجه اسمها النداهه. بعد ما صلوا العشاء محمد راح عند الترعه وقرر انه ينام هناك لحد الصبح، وفضل محمد صاحي لحد الساعه 2 بالليل ولحد دلوقتي ما شافش اي حاجه. جنون العظمه صابه وفضل يقول لنفسه انا كنت متاكد اني صح وكلهم بيخرفوا ومفيش حاجه اصلا اسمها النداهه، دي بدعه اخترعها اهل البلد علشان يخوفوا بيها العيال الصغيره. محمد فضل نص ساعه يكلم في نفسه وهو في منتهى الفخر والكبرياء، وبعدها بفتره محمد راح في النوم، وكل ده وهو لسه على ضفة الترعة علشان يصحى على صوت ناعم قوي ورقيق بيندهله. جاتك الخرافات اهي يا عم الحلو. محمد فتح عينه وبيبص للترعة، شاف اجمل منظر في حياته، بنت كانت في منتهى الجمال في سن 20 سنة. بمجرد ما محمد بص لوشها دخل في حالة من السحر، كان مغيب عن الوعي ومش حاسس بنفسه خالص. ومرة واحدة لقى البنت بتقول له انت هتفضل باصص لي كده كتير؟ فرد وقال لها هو انت ازاي جميلة كده؟ انت اجمل بنت انا شفتها في حياتي، هو انت مين واسمك ايه؟ فردت عليه وقالت له لو عايز تتعرف عليا نط في الميه وتعالالي انا مستنياك. بدون تردد محمد نط بسرعه في الميه، ومره واحده لقى البنت اختفت، ولقى نفسه انه مش قادر يعوم ولا يتحكم في جسمه لحد ما غرق. وتاني يوم الصبح اهل البلد صحيوا على هدوم محمد اللي كانت طافيه على وش الترع، وفضلوا يدوروا على جثته لكن ما كانش ليها اي اثر. لو عجبتك القصص ما تنساش تنزل تقول لي رأيك تحت في الكومنتات، وتحط لايك للفيديو، وتعمل سبسكرايب وتشغل زرار الجرس عشان يوصلك كل القصص الجديدة. وصباحك بطيخ.